السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نحاولوا نشرحوا الطريقة ديال ال routage في ال VLSM. شنو هو ال VLSM وكيفاش غادي نقدروا نخرجوا les adresses réseau، le masque ou le sous-réseau ou la première adresse réseau ou la dernière adresse réseau avec l'adresse de diffusion. Donc عندنا واحد l'adresse IP هنايا de type C، de classe C. Donc كنحاولوا نستعملوا ال VLSM. ال VLSM، ça veut dire ان le masque كيتشونجا. كاين deux types ديال l'adressage ou bien ديال التقسيم ديال les adresses: كاين ال FLSM وكاين ال VLSM. ال FLSM كنفيكسيو le masque، وال VLSM كيكون le masque كيتغير. Donc في هذه الحالة هذه غنحاولوا نشوفوا le VLSM. Alors غادي نخدموا على حساب les nombres des machines اللي غنكونيكتيو في واحد le réseau. Donc هنا عندنا هاد l'adresse هادي 192 168 16 0/24. Donc غنحاولوا نشوفوا كيفاش نخرجوا l'adresse ديال 60 machines و l'adresse sous-réseau ديالهم و et cetera. وهنا غادي نشوفوا 28 machines، هنا 18 ال machines، وعندنا جوج جوج. Donc كما كنعرفوا، l'adresse réseau ديالنا كتكون deux parties: la partie network و la partie machine. دابا هادي في la classe C، عندنا هنا la partie réseau وهادي la partie machine. Donc هنا les machines يمكن نكونيكتيهم هنا. علاش؟ حيت عندنا ال fixe هنايا /24. Donc هادو هما la partie ديال l'adresse réseau كما قلنا، وهذه la partie ديال ال hôte ديال la machine. وكما كنعرفوا، هذه راه de type C، 192 راه داخله في la classe C. اول حاجه، هادو ما كيكونوش معطيين. هادو انا غنحاول نكسبليكي لكم حيت خرجتهم. هادو ما كيكونوش. Donc كاينه هاد الطريقة هادي، ساهله الصراحه، كنخدمها انا باش نشوف هاد les adresses ونخرجهم. Donc اول حاجة في هاد الطريقة هادي خصك دير هي انك تحط هاد الطابلو هذا. هاد الطابلو هذا خصك تحطو قدامك وتشوف، دير 2 à la puissance 0، كما كنعرفو هو واحد. Diffusion. Donc 2 à la puissance 0، c'est واحد. وهذا وحنا غاديين à la puissance واحد شي جوج، 2 à la puissance 2، c'est 4، وحنا ainsi de suite jusqu'à 32. راه نقدروا نبقاو غاديين حتى نوصلوا ل 32. Donc هنا كما قلنا، هاد نحطو هاد الطابلو حيت هادي يعاوننا هنايا. وغادي نجيو ل l'hôte، غنشوفو 2 à la puissance n، شحال هو la valeur اللي غنديرو هنا في n باش تكون اكبر من هاد les machines اللي عندنا هنا. Donc عندنا هي 2 à la puissance 6، نحطوها 2 à la puissance 6، نحطوها هنايا. وغادي نجيبو 32 ونقصو منها هاد 6 اللي عندنا هنا، غتعطينا هي 26. Donc le masque جديد ديالنا ديال هاد 60 machines هادي في هاد ال réseau هذا هي /26. وغنكونفيرتيو 26 ونشوفو شحال غتعطينا باش نعرفو le masque هنايا. Donc انا عطيت لكم ال CIDR هنا. تاني حاجه، la première adresse هي .0. علاش .0؟ حيت tout simplement عندنا les réseaux ديالنا هي sur 24. كو كان هذا ماشي 24، كنا غنشوفو شحال هي l'adresse. Le première adresse ديما كنزيدو واحد، ديما كنزيدو l'adresse réseau كنزيدو لها واحد هنا، كتولي هي ال first address. من بعد هادو غنخليهم من بعد. هادو غنخليهم من بعد، ما غاديش نحسبوهم تندوزو نخرجو الثانيه. عندنا 28 هنايا، 28 machines، 28 machines. الا شفنا شحال le chiffre اللي الا درنا à la puissance غادي يعطينا اكثر من هذا، هو 2 à la puissance 5، ونحطوها هنا 2 à la puissance 5، ونجيبو داك 32 نقصو منها 5 اللي خدينا هنا وتعطينا هي 27. Donc ال masque الثاني هو 27. كما قلت لكم، حنا حيت اعتمدنا على الطريقه ديال VLSM ال variable، donc ال masque كيتغير في ال sous-réseau الثاني. Donc شنو هو ال sous-réseau الثاني هنايا؟ كما قلنا، عندنا هنايا كنحطو هاد la partie اللي هي fixe ديال l'adresse ديال ال réseau، وهذه هي اللي كتشونجا. Donc هنايا كيفاش غنديرو نحسبوها؟ غادي نجيبو tout simplement هاد 2 à la puissance 6 ونحسبوها شحال تعطينا. غتعطينا هي 64، ونزيدو عليها هاد le chiffre اللي هنا اللي هو 0، donc هي 64. الا شفتو، احنا خرجنا le sous-réseau ديالنا هنا. Donc une fois خرجنا le sous-réseau، صافي، l'adresse diffusion معروفه، هي هادي ناقص واحد، نجيبوها نحطوها هنا، ها هي 63. و dernière adresse هي هادي، غنقصو منها حتى هي واحد، هي 62. وغنرجعو عاوتاني ونزيدو واحد هنا باش ناخدو ال first address. ها هي ال first address خديناها هنايا، l'adresse الاولى عاوتاني في le sous-réseau الثاني هي هاد 65. ونحبسو هادي ما غاديش نديروها حيت ما عارفينهاش، غندوزو نحسبوها هنايا. Donc نجيو هنا عاوتاني ونشوفو شحال من machine هنايا كاين، 12. شحال هو العدد اللي غادي نديرو لها ال puissance ويقربوا ليه يعطينا اكثر من 12؟ غادي نشوفو هنا هو 4، اكثر من 12. علاش كناخدو اكبر واحد؟ حيت كيخصنا l'adresse sous-réseau، l'adresse diffusion، donc ضروري خصنا à la puissance يكون اكثر من داك ال machine اللي عندنا. Donc هنا غناخدو هذا، ناخدو فين وصلنا؟ في 12، donc 2 à la puissance 4. Donc ناخدو هذا، نحطو 2 à la puissance 4 هنا، وغادي نشدو عاوتاني 2 à la puissance 4 اللي هي غتعطينا واحد الحساب هنا. المهم هنا غنجيو بعدا نديرو الطريقه ديالنا باش نخرجو الماسك، هو 32 ناقص 4 كتساوي 28. Donc 28 هو الماسك، /28 هو الماسك الجديد. Donc هنا راه ديما slash، انا غير درت لكم هذاك 32 ناقص باش تبان وصافي، اما normalement راه هذا هو الماسك الجديد، هذا الماسك الجديد، هذا الماسك الجديد هو هذا. Donc هنا نكملو، درنا ندير puissance 4، 32 ناقص 4 égale هي 28. Donc première adresse كما قلنا عاوتاني شنو نديرو؟ نرجعو لهذا 2 à la puissance، شحال تعطينا؟ هي 2 à la puissance 5 هي 32، ونزيدو عليها 64، ها هي، ونحطوها هنا هي 96. صافي، une fois لقينا l'adresse sous-réseau الثانيه، راه لقينا l'adresse diffusion اللي قبل منها هي 95، ولقينا l'adresse الثانيه عاوتاني اخر وحده في les sous-réseaux. وندوزو، donc خرجنا 96، نزيدو لها واحد هي ال première adresse، ونخليو هذه خاويه. هذه اسهل طريقه جاتني الصراحه باش نخرجوا هاد l'adressage بال VLSM، اللي حتى انا كتبان ليا بالنسبه لكم راها سهله. Donc حاولوا غير تبراتيكيوها شويه وصافي وغتفهموها. Donc نمشيو نفس الطريقه، نمشيو حتى l'adresse هادي عاوتاني 2 à la puissance شحال باش نلقاو هادو؟ هي 2 à la puissance 2 اللي هي 4. Donc 32 عاوتاني ناقص جوج هي 30، وغنحطو 30 هنايا. ونجيو عاوتاني هنايا، كيفاش غنحسبوها؟ غنجيبو هادي 2 à la puissance شحال عطاتنا؟ ها هي 16. غادي تشد 16 وتزيد عليها 96 وتعطيك 112. Donc 112 هو le sous-réseau الرابع. Donc تزيدها واحد هي 113. و une fois لقينا 112 هنا، راه حنا غادي نديرو هنا moins 2، moins 1، moins 1 غتعطي 111، وهنا عاوتاني moins 1 هي 110. وندوزو عاوتاني الطريقه الاخريه. Donc ال puissance نفس الطريقه، غادي نشدو عاوتاني هنا la puissance 2 هي هادي 4، plus هاد 112 هادي هي 116، plus هي 117. ونجيو لهنايا نقصو واحد ونحطوه في l'adresse diffusion، هنا هي 115 وهنا هي 114. الطريقه الاخريه. اللي باش نخرجوا هذه، حيت هادو ما غيكونوش عندنا، هادو ما غيكونوش، donc هادو ما غيكونوش، حنا خرجنا هادو، هادو مازال كاين. شنو كدير؟ غادي تجي وغادي تزيد وحده وغدير فيها نفس هاد les machines اللي عندك هنا، deux، جوج. هادو غير افتراضيين، غادي ديرهم غير في ورقة وستيلو باش تخرج هادشي وصافي. وبنفس الطريقة راه الا شفتو راه نفس الطريقه، راه عنده à la puissance 2، هي غادي تحط عاوتاني moins 2 هي sur 30، وغادي تخرج عاوتاني نفس الطريقة اللي هي 2 à la puissance 2 هي 4. 4 الا زدناها على 116 هي 120. Donc هادي 120، حنا لقينا 120 هنا، غنقصو منها واحد هي l'adresse diffusion هنا هي 119، هي point 119، ياك؟ 119. وهنا غنزيدو نقصو واحد اللي هي 118، وغنكونو لقينا اخر adresse في هاد ال sous-réseau هذا. Donc وهادي صافي ما بقيناش محتاجينها، نحيدوها. Donc هادي نحيدوها، ما بقيناش محتاجينها tout simplement. Donc هاد الطريقة هادي صراحة طريقه سهلة باش تخرج les adresses و les sous-adresses وهاد ال calculation ديال هاد les adresses هادو بهاد الطريقة ديال VLSM. كاينه une autre méthode pour FLSM، غادي نوريها لكم ان شاء الله في la prochaine vidéo. غير ديروا abonner وفعلوا زر الجرس باش توصلكم الجديد وكل شيء.